الانتخابات اللي سويناها، أنا أعلنت بأنه أنا ما أريد أن أكون رئيس الرابطة. أنا أدعم كل من يصير رئيس رابطة، كل الجالسين بالإجماع. يعني يمكن هسه يسمعوني عن طريق قناتكم، قالوا أنت إذا ما أنت تصير رئيس رابطة نحن كلنا راح نطلع من القاعة وما نسوي انتخابات. لأن لك شخصيتك بعد ما صارت انتخابات أيضا يعني بالإجماع أعلى الأصوات انطوني. نعم. من اجتمعنا اول اجتماع قلت لهم يابا بس اي واحد منكم، ترى اني ما متفرغ، انا عندي غير شغلات، فاي واحد منكم من اعضاء الهيئه الاداريه الفاز وخلي يصير رئيس. قالوا مستحيل. لانك ضليع في فيا ريت يا ريت هذا العبء يعني هو عبء يزاح عنك. يزاح عني. هو اني هذا عبء، يعني هي رساله اللي نأديها. قلت لك بس مع هذا اللي يصير رئيس رابطه انا ادعمه بكل شيء، انا اسانده وانا ادعمه خلي يشيل هذا العبء عني. فهو ما فد منصب يعني حتى منصب رئاسي او منصب يعني حتى واحد يتصارع عليه ويتكلم به. يعني هو منصب، انا عندي الجمعيه وما شاء الله دا اشتغل. طيب يعني على ذكر الجمعيه حتى لا ننسى مضحكها يعني. نعم. يعني منذ سنوات يعني شكل هذه الجمعيه ولديك مجله يعني تهم زميل اعلامي بالمناسبه. نعم. يعني ماذا قدمت جمعيه الاسره والطفل لاهالي نينوى؟ والله نحن قدمنا له شيء كثير يعني ما قليل يعني ابرز ما قدمت هذه اللي قدمنا له كان احنا اول ما شكلنا هذه اول يعني بدايه تشكيل الجمعيه. تعرف الجمعيه بعد ما عندها دعم وكذا، كنا نجلس مجموعه من المثقفين محامين واساتذه واطباء، نجلس بحديقه الشهداء نجلس. ففكرنا بأنه يعني تجلسون تستعيدون ذكريات مع حديقه الشهداء مناقشه. فشفنا الوضع بعد الاحتلال والامور وكذا، ففكرنا بانه نشكل جمعيه على الطفوله، أن نبدا بالطفل اولا يعني. فشكلنا هذه الجمعيه. فما بالغ ما كان عندنا. انا قدمت مطالعه لاستاذ غانم البصري كان محافظ. نعم. وقابلته وجبت صدرنا اول عدد من المجله عن الطفل والاسره. شاف المجله تعجب بها الاستاذ، قلت له استاذ والله احنا عملنا المجله نريد ندعم الجمعيه، وتعرف احنا شكلنا هذه الجمعيه نريد نقدم خدمات للطفوله وكذا بالمجتمع. فهذه المجله يعني نريدك يعني تقدم لنا في الدعم لها حتى في سبيل تستمر. فسوى لنا كتاب للدوائر، وفعلا الدوائر سووا له اشتراكات واعلانات. فبدينا شويه شويه سوينا لنا مقر، وبعدين قمنا نشتغل. الجمعيه بدينا يعني عقدنا عده ورش عمل تدريبيه، يمكن انت حضرتك حضرت قسم منها في مجال حقوق الانسان، الفساد الاداري، في جميع المجالات. عقدنا عده مؤتمرات في وقتها كان على الدستور، على منظمات المجتمع المدني، على ايضا نسقنا مع بعض المنظمات العربيه بالخليج العربي. وزعنا بعض الكراسي للمعاقين، فكان كل سنه تجينا حصه كراسي وعكازات. قدمنا ايضا خدمات لدور الايتام من ترميمات وبعض التجهيزات كامله. طيب استاذ ماذا قدمتم؟ يعني انتم محامي واغلب زملائك قضاة ومحامون، يعني ماذا قدمتم وانت ترى يعني الكثير من مشاكل الطلاق والتفكك الاسري؟ نعم. يعني ماذا قدمتم للأسرة الموصلية والأسرة في نينوى؟ والله هي مشكلة هاي مال قضايا الطلاق والتفكك الأسري، خاصة في هذه الفترة أخذت تزايد بشكل كلش كبير، يعني خاصة مسألة الطلاق. احنا عقدنا يعني عدة ندوات، ندوة كان بالوقف السني. تعتقد أن هذه كافية الندوات؟ والله هي مو كافية، بس بعض الشيء اللي نقدمه أحسن من لا شيء. يعني احنا نحرك من به البقية مثل ما يقول، في سبيل لأن ربما ناخذ خطوة تلحق خطوة أخرى وخطوة أخرى في سبيل تقديم الحلول. فكان هناك ندوات عديدة حول الخلافات الزوجية، وطلعنا ببعض النتائج. هناك أيضا دراسات أيضا في هذا الجانب. طيب ما يعني حاولتوا أنه مثلا تحضرون في إلى المحاكم ك يعني أسرة إذا سمحت لي. نعم. يعني كجمعية للأسرة والطفل وكأسرة مهتمة بهذا المجال، يعني تحضرون إلى هذه المراسم عقد القران وتطلعون على ما تكتبه المرأة على الزوج وما يطلب من الزوج من طلبات كثيرة تكسر الظهر ومتأخر ومتقدم وذهب. يعني نحن بحاجة إلى ثقافة جديدة
بالتأكيد نعم توعية نبني أسرة. نعم. يعني هذا دوركم كجمعية وكمنظمات مجتمع مدني. والله احنا هذا الجانب التوعية يعني ما مقصرين به، يعني احنا كل ثقلنا يعني خاصة القضايا اللي تمس تفكك الأسرة والتفكك الأسري، التشرد، التسرب من المدارس والانخراط إلى الشوارع. هاي كان وضعنا جل اهتمامنا بها، وأنا حاليا يعني عندنا مشروع على مستوى 3 محافظات، ديالى وبغداد وموصل، حول مكافحة التسرب. تقريبا سنة احنا نشتغل على هذا المشروع. يعني التسرب هو الطفل يترك المدرسة، يترك المدرسة من أجل أن يعمل نعم. يعني هي المشكلة مالية هي عدة اكو اسباب يعني تربوية واكو اسباب غير تربوية، مجموعة. طيب ألم تنتبه الحكومة إلى هذا لتعالج هذه المشكلة بالتأكيد المادية؟ اكو شغلات هي يعني توصلنا لها بأنه قرارات من الوزارة أو لازم البرلمان من المجلس محافظة، من الناحية من القضاء. فالحمد لله توفقنا، تقريبا 1000 طفل احنا رجعناهم إلى الدراسة. وسابقا كان أيضا عملنا على مجمعات المهجرين، استطعنا أن نحصل قرار من مجلس محافظة، لأن المهجر ما كانوا يقبلوا بالمدرسة لأنه ما عنده هوية. قسم اللي ما عندهم هويات، اللي جو من هاي المناطق نازحين ما عندهم هويات، فما يقبلون بالمدرسة. فعملنا عملية مدافعة على مجلس محافظة، صدر قرار بأنه ينقبلون على بيان الولادة، وعدد لا بأس به يعني رجعوا للمدارس عن طريق هذا القرار اللي صدر من مجلس محافظة. طيب أستاذ مهر، يعني منظمات المجتمع المدني هي المراقبة على الفساد، يعني أنتم كمنظمات أو كرابطة أبرز قضية فساد استطعتم كشفها ومحاربتها؟ والله هي يعني هو الفساد يعني أرجو لا تجامل يعني. ما جامل، احنا اكو شغلات ما نقدر يعني نقول امامنا، لا تبوح بالكل يعني. والله كان اكو شغله تخص لجائز السوق وكذا بالمرور. نعم. استطعتم ان توقفون هذا؟ كشفناها. يعني تصور واحد اعمي ينطوا اجازه. اعمى شلون طلع كشف شلون ساقط راي. طيب يعني مستقبل منظمات المجتمع المدني في نينوى كيف تراه وانت رئيس الرابطه؟ والله انا اشوف يعني هذه المنظمات راح يكون لها شأن، راح يكون لها كيان بالمستقبل. نعم. لان بدت يعني تفهم ما هو دورها، وايضا القانون اللي اخذ ينظم عملها، فاصبح حاله من النضوج. يعني نشوف ان محافظه نينوى بعض خاصه الشباب اللي انخرط مع الكبار بالعمل اصبح لهم تصور، لهم يعني عقليه مدنيه، شلون يعني يقوم بعمليه المدافعه، شلون كذا شلون كذا، فاصبح عنده نوع من الخبره. فانا اتامل خير. شيء ثاني، احنا كل ما نقدمه هو مثل ما يقول تراكمات للمستقبل. يعني هو شلون تكونت الديمقراطيه؟ هي نتيجه تراكمات اصبحت يعني مثل تقليد يقلد فيما بعد. يعني سابقا مثلا المنظمات على مستوى العراق رفعت دعوه على فؤاد معصوم بسبب اخرت جلسه جعلها مفتوحه وكسبنا الدعوه. هذا يعتبر تقليد، يعني راح يتكرر مره ثانيه لغايه ما نصل الى الصيغه الحضاريه. يعني هاي مذكره التفاهم اللي قدمناها مجلس محافظات، هذا في شيء حضاري يعني ما موجود. تستبشر خيرا بمجلس نعم. هاي الشغلات اللي ايضا مثلا عملنا لقاء جماهيري بين ممثلي الكتل وطالبناهم ان نعرض برامجهم وناقشناهم بالبرنامج. يعني حتى الكتله الكرديه قالوا هذا يعني انت اخي والتعايش، قالوا هذا في شيء حضاري، قالوا حتى هي التجربه راح ننقلها للمنظمات اللي بكردستان. هل تستبشر خيرا كرئيس رابطه منظمات المجتمع المدني انت وزملائك بالحكومه المحليه الجديده؟ والله هو اكو قاعده شرعيه تقول لك الاصل حسن النيه الا اذا ما ثبت العكس. احنا لا نكون يعني مثل ما يقول سباقين او نحكم عن الامور اذا ما ندخل بتجربه. فلازم احنا نبني حسن النيه قبل اي شيء. فاحنا نيتنا سليمه، نتامل خير من هذه الحكومه. واحنا ايضا زرنا مجلس المحافظه وقدمنا لنا مذكره تفاهم، وعن قريب راح نزور المحافظ. فنحن يعني نيتنا سليمه مع هذه الحكومه المحليه الجديده. فاذا احنا ما نستطيع ان يعني ان نقرر بانها راح تكون حكومه رشيده او راح تقدم خدمات او ما راح تقدم، العمل هو اللي راح يبرز هذا الشيء من خلال فتره التجربه اللي راح تقوم بها الحكومه. فنحن ندعم هذه الحكومه المحليه اذا كانت حكومه تقدم خدمات جيده للمجتمع، اذا كانت حكومه تقف بكل ما هو يتعارض مع مصلحه المواطن والمصلحه العامه
فنحن نكون مع هذه الحكومة ونتعاون مع هذه الحكومة، لكن إذا فقدت الحكومة رشدها واستخدمت أساليب تعسفية ضد المواطن أو قضايا الابتزاز، فبالتأكيد نحن راح نقف ضد هذه الحكومة ونصطف بجانب المواطن. أستاذ ماهر، بكلمة أخيرة ماذا تريد أن تقول قبل أن نفترق؟ كلمة أخيرة بأنه منظمات المجتمع المدني هذه المنظمات هي أساس تطور وتقدم المجتمع، لكن يعتمد على الشخوص التي تقود هذه المنظمات. إذا كانت هذه الشخوص نيتها سليمة وهدفها سامي هو خدمة المصلحة العامة وخدمة البلد، راح تقدم الكثير والكثير. لكن إذا كانت هذه الشخوص لا تبحث عن المصلحة العامة، بل إنما تبحث عما تكسب في جيوبها، فأقرأ على هذه المنظمات أو المجتمع السلام. أتمنى لك الخير إن شاء الله، وكل الود لقناتكم قناة السلام، ونشكرك ونشكر كادركم اللي يعمل وراء الكواليس. شكرا جزيلا، وإن شاء الله نلتقيك على خير. الله يبارك فيك. مشاهدينا الكرام، حواري مع المحامي الأستاذ ماهر العبيدي رئيس رابطة نينوى لمنظمات المجتمع المدني انتهى. حتى ألتقيكم في حلقة مقبلة من برنامج صوت